السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في فورماسيون ديال ليديان باترن. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لو باترون دو كونسيبسيون ادابتور ou bien adaptateur qui fait partie ديال la famille ou bien le groupe ديال les patrons structurels. Mais قبل ما نبدا الكور بغيت نشير لواحد النقطة مهمة concernant les abonnés في لاشين. كيف ما كتلاحظوا هنا انه 86% ديال الناس اللي كيتفرجوا واللي كيسويفيو لي توتوريال ما مشاركينش في القناه. والتساؤل اللي كيطرح نفسه او السؤال اللي كيطرح ذاته هو انه واش لو في ديال انك تكليكي على ابوني وتليكي ان كومونتير او بيان تكليكي على جيم كوت كيلكو شوز جو سي با مي لا كيسيون او بيان لا ريبونس بور موا انها راه هذا كيديموتيفيني باش انني نبقى نلوح دي فيديو باغ اكزومبل شاك جور اكسيتيرا. دونك لو في ديال انه كتكون واحد لانتراكسيون مع نورمالمون الناس اللي مسويفين لاشين كيموتيفي نورمالمون صانع المحتوى انه يلوح دي فيديو اكسيتيرا باسكو راه كياخد من الوقت. هذه اول حاجه كياخد من الطاقه باش انك تبريباري باغ اكزومبل الباوربوينت ولا تبريباري السوجي. وملي كتشوف انه كاين كيف ما كنشوف هنا 86% اللي كيغيست ان شيفر راه ماشي سهله، يعني ماشي اكثر من نص تقريبا كلشي ما كيسويفيوش لاشين. دونك هنا بون نتمنى انكم تاخذوا بعين الاعتبار هذه النقطه ونبداو على بركه الله الكور. دونك ان شاء الله الكور غيكون واحد البارتي بسيطه غتكون غير اون انتروداكسيون على لي باترون ستركتوريل اي اون انتروداكسيون على لو باترون ادابتاتور. دونك comme son nom l'indique, les patrons structurels se chargent seulement de structurer en fait l'objet. Ça veut dire quoi? Ça veut dire par exemple عندي par exemple واحد l'application عندي واحد l'application par exemple اللي كدير واحد traitement quelconque. Donc واحد le traitement X. Donc à un certain moment كنبغيها انها مثلا دير واحد le traitement Y ولا le traitement Z. Donc اشنا هما بور موا ça veut dire les patrons structurels كيقول لك اشنا هي لا مانيير اوبتيموم اون فيت ولا الاوبتيمال لانك تكري بها الكود باش تكون اون فيت جينيريك. دونك هادشي اللي كيقول لك لي باترون ستركتورال كي جوست بور ستركتور ان بو الكود. لو باترون اللي غنبدا به اليوم هو الادابتاتور او بيان الادابتور اللي نورمالمون هو واحد لو نون وهي واحد لو مون اللي كنيتيليزيوه بزاف كنيتيليزيوه هنا. دونك هادو سي سون دي ادابتاتور. ça veut dire quoi? Ça veut dire par exemple كيكون عندك une interface Y كتوتيليزي هاد لو كومبوزيون هذا باش كيعطيك l'interface X et vice versa. Par exemple هنا عندنا le USB vers VGA et le contraire ou bien le VGA etc. Donc هنا كيكون عندك je sais pas par exemple le point d'entrée هو le USB au point de sortie par exemple le prix ديال l'alimentation etc. هنا كيكون عندك par exemple double prise كيعطيك les trois prises ديال l'Amérique etc. Donc هادو ce sont des adaptateurs. Ça veut dire quoi? Ça veut dire انه bon il suffit انك تاجوتي واحد لو كومبوزيون باش تعطي لابليكاسيون واحد لا نوفيل فونكسيوناليتي. نبداو هنا بلو بروبليم. عندنا واحد لابليكاسيون كي سو شارج انها تفورني لي دوني ou bien gérer les données boursières. Donc créer l'application mais on a traité les données sous forme XML. Voilà, خدامه à marche nickel tu vois. Donc ما عندناش بروبليم. واحد لو جور جا هاد لا بارتي بيبليوتيك اناليتيك هنا فين كاين المشكل هنا. دونك هادو داروا واحد ليفولوشن وما بقاوش خدامين بلي دوني اكس ام ال ولاو خدامين بلي دوني جيجا. دونك اشنا هو المشكل هو انه انا هنا مجيري لا سورتي ديال لابليكاسيون اللي كرييت انها كدير الاكس ام ال. دونك كاين دو سوليوشن. لا بروميير سوليوشن هو انني نموديفي الكود كامل باش نتريتي لي دوني سو فورمات جيجن و ابري نكومونيكي مع هذا. وهنا غيكون واحد لا بروبليم وي اون فيت واحد لو بروبليم اللي ان لي دوني ملي غنموديفي اون فيت لي دوني كتكون عندي واحد سور تقدر تكون دي ريغريسيون. ça veut dire quoi دي ريغريسيون؟ ça veut dire دي ايرور اللي كيتجينيرا في لا موديفيكاسيون ملي كندير واحد لا موديفيكاسيون دو كود.
Donc, les régressions, qu'on éviter le maximum possible, surtout quand l'application est vraiment stabilisée. Donc, déjà, خدامة في le marché, خدامة مزيان stable. Donc, il جيت نبدل الروينة كاملة بحال داك القرع اللي كنبغي نمشط ليه راسي. دونك لا دوزيام سوليسيون هو اللي جاب لنا ليها لادابتور اللي اش قال لنا شوفوا السي هادي انتم عندكم لابليكاسيون خدامه مزيان. دونك اش غديروا غتاجوتي واحد لو كومبوزون بسيط هنايا اللي كيدير لا تراديكسيون ديال ليكسيامل فيغ لو تشيسم. اي ابخي هاد لا سورتي هي اللي غتعطي لهاد البيبليوتيك اناليتيك. دونك اوليو انني نموديفي الكود غنخليه خدام بالاكسيامل وابخي غناجوتي هاد لا بارتي ديال لادابتاتور باش يكونفيرتي ليا لو كود دو ليكسيامل فيغ جيزم وابخي هادي هي لا سورتي اللي غادي نكومونيكي معاه. دونك هذا هو لو رول ديال لادابتاتور وهذا هو الكومبوزيون اللي غادي ناجوتي. دونك امتى كنخدم بلادابتاتور tout simplement ملي كنبغي ناجوتي واحد دي فونكسيوناليتي سوبليمونتير لواحد لو كود كي اكزيست ديجا. دونك اوليو انني نموديفيه كومبليتمون يعني نموديفي كومبليتمون الكود كنخليه كيف ما هو وكناجوتي d'autres composants باش نكوريجي لو بروبليم اكزيستون. دونك هنا كنقولوا ان الكود ouvert à l'extension. Ça veut dire quoi? Ça veut dire اننا نقدروا facilement ajouter des extensions. وهذا هو لو بوت اللي كنحاول من خلاله في لا فورماسيون جافا اكسيتيرا كنحاول انجيكتي لكم الريفلكس ديال لانجينيوري. Ça veut dire انك من الاول كتكون عندك واحد لا فيزيون الفيتور وكتحاول انك تعرف لاش باغي توصل واشنو هما لي بروبليم. هذيك لا بريفيزيون هادوك هما اللي كنحاول انني نركز عليهم. ماشي مشكل انك تكتب الكود ولكن هاد لا فيزيون كتقول ان من هنا لقدام تقدر تكون شي حاجه فوالا نخلي لو كود يعني فهمتوا نقدر نموديفي فيه اكسيتيرا. اما الا كنتي كدير كود كتفهمو غير انت دونك راه هادي حاجه اخرى. بون دونك ديال باترن ادابتاتور راه فريمون ساهل. دونك بقاتينا غير لا بارتي براتيك اللي غادي نشوفوها ان شاء الله في الدرس الجاي. حاولت انني ميلونجي جوست لو ميساج اللي حاولت انني انترودوي ليكم وما تنساوناش بالدعاء والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.